صباح الخير حبيباتي، ان شاء الله تكونوا اليوم كامل لاباس، الحمد لله. Bon، هذاك ال sac اللي حطيته لكم في la photo قبل كان sac قديم عندي، كنت حنرميه، ومن بعد عاود قلت علاش ما نعاودش ندير له اعاده تدوير. نحيت له هذاك ال motif الصغير اللي كان هنا، نحيته له. هاوليك ال sac، نحيت له هاد الحزام تاعو او السبته تاعو. ها هاوليك sac عادي. Bon، انني حابة نعاود نغلفو. شريت له قماش هذا في ال noir نتاع قطيفة او daim noir. هاوليك قماش simple، هاو يبان كي شغل يبري، بصح هو ماشي تاع لي يبري يبري، غير كي عاود راني نصور بالفلاش. ها قصيتو على حساب هادي هكذا، على حساب تاع ال sac، على حساب الشكل هذا هكا، puisque جاي منا عريض ومنا داخل منا ومنا كيف كيف هنا. Bon، انا دوك نغلفو، نحطو هنايا هكذا، ندير la colle ونديرو هكذا هنا ونعاود نغلفو كامل، ومن بعد نعاود نوري لكم كيفاش. انا ما نقدرش puisque راني شاده بيدي، ما نقدرش نهضر au même temps نخدم. هاي ليك la colle حنلصق بها هادي la colle عاديه، ها راهي تتباع واقيلا 10,000 ولا 11,000، الله ما على بالي بشحال. انا شريت هادي تاني نتاع الحطب زعما باش نسيها وما لصقتليش، ما عجبتنيش، ما قلت ندير بهاديك. Bon، دوك نلصقو ونشوفو النتيجة النهائية مع بعضنا. مرحبا حبيباتي، معكم مجددا. انا كنت حطيت لكم هذاك ال sac القديم وراني عاود غلفتو. هذه النتيجة النهائية ديالو، هاولي كيفاش خرج، جا علامة صراحه، ماشي كما يبان في الفيديو، صح روعه بزاف شباب. ونحيت له هذيك السبته اللي كانت فيه ودرت له هذه كانت عندي من قبل تاني تاع sac قديم واحد اخر، نحيتها خليتها في هذا، لصقتها فيه. صراحة بزاف بزاف شباب.